لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الأكرمين وصحبه الأخيار المنتجبين. انتهى بنا الكلام حول حقيقة المكان، وقلنا بأن هذه المسألة أخذت تصورات مختلفة عند الفلاسفة وبانتماءاتهم واتجاهاتهم. وكان هناك اتجاه أفلاطوني يرى المكان مجردا، واتجاه أرسطي يرى المكان عبارة عن السطح الداخلي المماس للسطح الخارجي لجسم آخر. وسجل المصنف ملاحظات، ثم رأينا كيف أن المصنف اتجه للمكان اتجاها أراد من خلاله إخراج المكان من حيز المقولات الماهوية إلى حيز المعقولات الثانوية الفلسفية. وصلنا إلى بحث الزمان. طبعا بحث الزمان عند الفلاسفة نسبيا أقل تعقيدا من بحث المكان، يعني أقل إشكالية. المكان لا يعلم من أي مقولة هو، فأخذوا يبحثون في أنه ما هو أصلا المكان. أما الزمان نسبيا يمكن أن نقول بأنهم متفقون على شيء ما فيه، فكان أمره عندهم أقل عسرا، لأنهم يعتبرونه عبارة عن هذا الكم المتصل غير القارئ. سيأتي معنا أن الكم ينقسم إلى قسمين: كم متصل قار، أي ما اجتمعت تمام أجزائه مع بعضها في لحظة واحدة أجاز التعبير، وكم متصل ولكنه غير قار، أي لا يجتمع جزءان منه معا، بل يأتي جزء تلو جزء وقبل جزء لاحق، فلا يكون هناك جزءان معا في لحظة واحدة أجاز التعبير. فلذلك تقريبا الاتجاه السائد بين، تقريبا نقول لأنه سوف يأتي وجود اتجاهات أخرى، تقريبا الاتجاه السائد بينهم إدراج الزمان في مقولة الكم التي هي إحدى المقولات العرضية التي تكون من المقولات العشر. عندنا 10 مقولات، 1 جوهر و9 عرض، وواحدة من الأعراض الكم، والكم قسموه إلى متصل ومنفصل، والمتصل القار وغير القار. غير القار هو الزمان، وقالوا بأن الزمان يعرض الأجسام، اتفقوا على هذا. وقالوا بأن الزمان يعرض الأجسام بتوسط الحركة، أي أن الحركة هي التي تقوم بتفسير عروض وإحداث عروض الزمان على الجسم، فلولا الحركة ما عرض الزمان على الجسم وذات الجسم. الحركة تعرض على الجسم، وهي تكون واسطة في عروض الزمان عليه، لأن الحركة عندهم مقدار الزمان، لأن الزمان عندهم مقدار الحركة، كم الحركة كما سوف يأتي بيانه. إذن إشكالية تحليل هوية وحقيقة الزمان كانت أخف وطأة من المكان، لأن المكان أصلا لم يكونوا يعرفوا من أي مقولة هو. أما في الزمان فكانوا تقريبا شبه متفقين على أن الزمان يندرج في مقولة الكم المتصل، وقالوا هو غير قار، أي لا يجتمع جزءان منه معا. ثم بينوا أن واسطة عروض، سنشرح ما معنى واسطة عروض. بينوا أن الحركة هي الواسطة في عروض الزمان على الأجسام، فنقول هذا الجسم يعرض عليه الزمانية، تعرض عليه الزمانية بواسطة الحركة كما سوف نبين. من هنا نعرف أن الزمان أين يدخل في المقولات العشر الأرسطية؟ أين يدخل؟ يدخل في المقولات العرضية. في أي مقولة عرضية؟ في مقولة كان. فالأمر عندهم تقريبا شبه واضح في هذا المجال. لكن يبدو
أن صدر المتأله الشيرازي على طريقته سار مع نظرية المشهور هنا، وقال بأن الزمان عبارة عن كم متصل غير قار، وأنه يعرض الجسم بتوسط الحركة في بدايات أبحاثه، لكنه شيئا فشيئا تولدت عن أبحاث صدر الدين الشيرازي نظرية جديدة في الزمان. المصنف سيستخدم طريقة الآن، سيقول أولا يبدو لنا أن ما طرحه القوم المشهور واضحا، يعني حتى الآن واضح ما في مشكلة، لكن مع ذلك سنثير مجموعة من الأسئلة وفقا للبناءات المشهورة، لا سيما المشائية، وفقا للبناءات المشهورة. وهذه الأسئلة بعد أن كان مفهوم الزمان واضحا لنا سيصبح مبهما، سيصبح في مجموعة من الإثارات التي تحتاج إلى أجوبة، وسنضطر اضطرارا من خلال هذه الإشكاليات التي ستطرح إلى التوجه ناحية نظرية صدر الدين الشيرازي. إذا نحن في البداية بعد أن عرضنا النظرية المشهورة سوف نسجل مجموعة أسئلة، مجموعة استفهامات، مجموعة إثارات حول هذه النظرية المشهورة، وهذه الأسئلة والاستفهامات ستضع النظرية المشهورة في دائرة إشكالية، يعني أشكلت هذه النظرية ليفضي بنا ذلك لاحقا إلى الذهاب إلى نظرية الملا صدر الشيرازي. وقد قسم المصنف البحث هنا إذا أردنا أن نحلل كلامه إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى تحليل أكثر دقة لكلمات القول. المرحلة الثانية إثارة الأسئلة والإشكاليات والاستفهامات الموجهة على تفسير القوم للزمان. المرحلة الثالثة شرح وتفكيك نظرية الملا صدر الشيرازي. إذا نحن أمام 3 مراحل من العمل إذا أردنا نفهرس البحث. في المرحلة الأولى هناك 3 نقاط. كما قلت مرارا هذا الكتاب واحدة من مشاكله أن مباحثه غير مفهرسة بطريقة دقيقة، فنحتاج إلى فهرس. في المرحلة الأولى المصنف يطرح 3 نقاط، يعني في عملية مزيد من التحليل لنظرية القوم يطرح 3 نقاط. النقطة الأولى قال: أنتم قلتم، هم يقولون يعني القوم، أن الزمان يعرض الأجسام بتوسط الحركة. خلينا شوي نقف مع الحركة هلا هون، خلينا شوي نقف مع الحركة. طبعا البحث التفصيلي للحركة سيأتي إن شاء الله تعالى لاحقا، بحث الحركة وتفصيلات الحركة، لكن نحن خلينا شوي ولو شوية تفكيكات بسيطة، معلومات سريعة، حتى من خلال هذه المعلومات السريعة حول نظريتهم نتمكن من توجيه الأسئلة. يعني هذه المعلومات السريعة ضرورية لنا لنتمكن من توجيه الأسئلة. أنتم قلتم الزمان يعرض الأجسام بتوسط الحركة. شوي خلينا نقف عند الحركة قليلا. ما هي الحركة؟ يوجد هنا في مسألة الحركة 4 نظريات، عدة نظريات، 4 من بينها يذكر المصنف 4 منها. النظرية الأولى ونرتبهم على ترتيب المصنف. قالوا الحركة عرض يعرض الإجسام. هذا المقدار لم يفصل أكثر من ذلك، هذه وجهة نظر، تفصيل ذلك سيأتي في بعد الحركة. فريق آخر قال أراد أن يفصل أكثر فيه. أي عرض هو؟ عرض شوية كلمة مهمة. أي عرض؟ عندنا 9 مقولات عرضية. أي عرض هو؟ جاء فريق وقال الحركة عرض من مقولة أن ينفعل وأن يفعل. ما معنى الحركة عرض من مقولة أن يفعل وأن ينفعل؟ يعني الحركة عبارة عن تحريك المحرك يعني أن يفعل، وتحرك المتحرك يعني أن ينفعل. هذا باختصار مقولة شروح ستأتي. إذا أول شيء فريق الأول ماذا قال؟ قال الحركة عرض، يعني واحدة من المقولات العرضية مقابل الجوهر، فالحركة ليست بجوهر. جاء فريق أراد أن يغوص أكثر في الموضوع، قال الحركة عرض، وهذا العرض من أي الأعراض هو؟ من أي مقولات الأعراض هو؟ من مقولات أن يفعل وأن ينفعل. جاء شيخ الإشراق السهروردي قال الحركة مقولة، ما في عندنا مقولات 10، قال الحركة مقولة قائمة بنفسها. كيف أنتم جعلتوا المقولات كم وكيف وإضافة وجوهر هذه مقولة قائمة بنفسها.
وإذا تذكرون شيخنا الكرام سابقا أشرنا إلى أن شيخ الإشراق يناقش في أن المقولات 10، وقلنا بأن هذه فكرة أن المقولات 10 هذه استقرائية، يعني ربما يتطور الذهن العلمي البشري ويكتشف مقولة جديدة في البحث الفلسفي. لم يقم الفلاسفة برهانا عقليا على نفي مقولة 11. شيخ الإشراق قال أنا أختلف مع الأرسطيين في تقسيم المقولات إلى 10، وأعتقد بأن المقولات المهوية عبارة عن 5. عندي تقسيم آخر عنه، هكذا أفهم، والذي أراه أجناسا عالية 5. الجوهر هذه مقولة عنده، الحركة هذه مقولة عنده، الكم هذه مقولة عنده، الكيف هذه مقولة عنده، والإضافة. وكل ما ذكرتموه أنتم من مقولات غير هذه يندرج عنده في الإضافة، لأنه يعتبر كل المقولات الأخرى مقولات نسبية، والنسبية يعني الإضافة، ترجع إلى الإضافة. إضافة شيء إلى شيء يعني نسبة شيء إلى شيء، أن ينفعل وأن يفعل، وهذه إضافة شيء إلى فاعله، وإضافة شيء إلى محل الانفعال مثلا، وهذه كلها مقولة إضافة. فالشيخ الإشراق قال عندي المقولات 5: الجوهر، الكم، الكيف، الحركة، والإضافة. فجعل الحركة مقولة ماهوية مستقلة قائمة بنفسها، ما أدرجها كما فعل بعضهم ضمن أن يفعل وأن ينفعل، لا، قال هي في عرضها. أصلا أن ينفع وأن يفعل وأن ينفعل ليست مقولة مستقلة عنده، أصلا مندرجة في الإضافة، في خلاف على خلاف الحركات فإنها مقولة مستقلة عنده. لكن ليست عرض الحركة. عرض ما في مشكلة. جامع العرضية هذا جامع صوري ليس جامع حقيقي. لذلك قلنا هناك بأن المقولات 10 أجناس عالية، وأنه تقسيمها إلى جوهر وعرض تقسيم صوري انتزاعي ليس تقسيم واقعي حقيقي، وأن بينها تباينا تاما، وأنها لا تشترك حتى بنحو العموم والخصوص من وجه فيما بينها، هكذا ذكروا. طيب، إذا صار عندنا 3 نظريات حتى الآن أو 3 صياغات لبيان هوية الحركة، أنها عرض فقط، كلام عام دون تبيين معنى. في كلمات قوم من الفلاسفة قال هي عرض يندرج ضمن أن يفعل وأن ينفعل. فريق ثالث قال هي عرض مثل شيخ الإشراق، هي عرض لكن عرض مستقل قائم بنفسه، إضافة إلى 4 مقولات أخرى، وهي إذن الجوهر والكم والكيف والإضافة والحركة. وفريق آخر من الفلاسفة يبدو على المصنف كأنه يريد أن يقول وقد يوجد فريق يميل إليه، يعني كأنه يشير إلى القلة أو إلى عدم الجزم. يقول هذا الفريق يقول أصلا هذا الحديث عن الحركة وأنها من المقولات كله خطأ. هذا الحركة ليست من المقولات الماهوية، وإنما الحركة من المعقول الثانوي الفلسفي الذي يستنتجه الذهن استنتاجا من نسبة شيء إلى شيء فقط، مثل مفهوم العلية. لا يوجد في الخارج شيء اسمه علية بمعنى شيء مثل الإنسان، وإنما الذهن بقياسه شيئا على شيء يأخذ منهما صورة العلية. فإذا النقطة الأولى في مزيد توضيح كلماتهم ما هي الحركة؟ إما عرض ونثبت، إما عرض يندرج ضمن مقولة أن يفعل وأن ينفعل، إما عرض يندرج في مقولة قائمة بنفسها في عرض 4 مقولات أخرى وليس 9 مقولات أخرى، وهو مذهب للشيخ الإشراق. وإما أصلا هو ليس من المقولات الماهوية، وإنما هو معقول ثاني فلسفي، كما شرحنا وفككنا التمييز بين المعقول الثاني الفلسفي والمعقول الثاني المنطقي والمعقول الماهوي في العام الماضي. وهذا التفصيل والعرض لبيان الحركة يقودنا إلى معرفة الزمن. الآن راح نشوف ليش هذا المصنف ليش عمال يطرح هذه الاستفهامات، عم يفكك هذه المفاهيم البسيطة الآن، لأنه بعد قليل سيحتاجها في الأسئلة التي سيوجهها إلى نظرية المشهور، والتي ستكون بمثابة تمهيد للدخول في نظرية صدر الدين الشيرازي. إذن هذه النقطة الأولى في المرحلة الأولى. النقطة الثانية بحسب ترتيب المصنف، قالوا الحركة عرض، لكن هذه الحركة أين تكون؟
يعني هل هناك حركة في المجرد؟ هل هناك حركة في الجوهر؟ المعروف بينهم قبل صدر الدينار، المعروف بينهم أن الحركة تكون في الأعراض الأربعة، وهي على الترتيب: الكم، الكيف، الوضع، الأين. عندنا حركة في الكم: ازدياد والنقيصة. عندنا حركة في الكيف: الشدة والضعف. عندنا حركة في الوضع، أوضاع الإنسان تختلف مثلا. عندنا حركة في الأين، وهي اللي تسمى بالحركة الانتقالية في المكان. قالوا لا يوجد عندنا حركة إلا في دائرة هذه الأعراض الأربعة. فحصرت الفلسفة المشائية، بل الفلسفة عموما عند القدماء على الأقل، حصرت الحركة في الأين، حصرت الحركة في الكم، في الكيف، وفي الوضع. ومن ثم الكم والكيف والوضع والأين المكان. بناء عليه، إذن هل يوجد عندنا حركة في شيء آخر؟ قالوا لا، ما عندنا هذه الحركة هذه. خلافا لصدر الدين الشيرازي سيأتي معنا إن شاء الله تعالى أنه قال بالحركة حتى في الجوهر فضلا عن العقد، قال حتى الجوهر يتحرك، سيأتي إن شاء الله. إذن هذه نقطة أخرى. النقطة الثالثة أيضا بحسب ترتيب المصنف، يقول: إذا رجعنا إلى طبيعيات ابن سينا، إلى الفلسفة القديمة في قسم الطبيعيات، سنجد عندهم نظرية مشهورة جدا بنيت عليها تصورات عديدة. وطريقتهم طريقة المتأخرين أنهم يستهينون بالنظريات الفلسفية الكبرى التي انهارت على يد العلوم الطبيعية، ويرون أنها لا تترك أثرا عظيما على الفلسفة. تشاء وجهة نظرهم صحيحة غير صحيحة في آخر. واحدة من هذه النظريات العظمى التي شكلت يعني معينا أساسيا لقراءة الفيلسوف للعالم هي نظرية الأفلاك 9. فإنهم اعتقدوا أن الأفلاك، وهي على شكل دائري طبعا لأن الدائرة عندهم أكمل الأشكال، عندهم نظرية هكذا: الدائرة أكمل الأشكال، أن هذه الأفلاك 9 أوسعها الفلك الأقصى، ويعبر عنه بالفلك الأطلس، يعبر عنه بالفلك، ويقولون هذا الفلك ليس فيه كواكب، ثم يأتي بعده فلك أقل، ثم فلك أقل، ثم فلك أقل، ثم فلك أقل، إلى أن يصلوا إلى الفلك الأدنى الذي نحن فيه الآن. فيقولون الفلك الذي نحن فيه الآن يدور الآن في المجموعات الشمسية ويمكن درب التبانة، طبعا تقسيمهم مختلف هم يعني، ولكن هذا الفلك. فيقولون أن عندنا إذن 9 أفلاك: أوسع واحد وهو الأقصى أو الأطلس، ثم الأصغر، ثم الثاني، ثم السابع، ثم كذا ثم كذا، ثم الفلك الأول الذي هو الفلك الأدنى الذي نحن نعيش فيه الآن. هذا الشكل الدائري للعالم الذي نراه، وهذا الفلك الأقل. وبنوا عليه تصورات كثيرة، وجاء المسلمون في تفسير القرآن الكريم وفسروا السماوات السبع أيضا بما يقترب من فكرة الأفلاك. هناك جدل كبير في هذا الموضوع. ماذا قالوا؟ شلنا علاقة بالأفلاك. قال الفلاسفة القدماء، قالوا إن الزمان ينسب إلى من؟ ينسب إلى الفلك الأقصى. يعني الحركة الدائرية، الزمان هو مقدار الحركة الدائرية، مقدار الحركة الوضعية للفلك الأقصى. حركة الفلك الأقصى الذي تندرج داخله كل الأفلاك، حركة الفلك الأقصى هذا هي التي تعطي الزمان. هذا خليها معلومات الآن. إذن أول نقطة اختلفوا في الحركة ما تعريفه: إما عرض يندرج في أن يفعل وأن ينفعل، إما عرض قائم بنفسه مقولة مستقلة كما قال شيخ الإشراق، وإما هو من المعقولات الثانية الفلسفية وليس من المعقولات الأولى النهوية. هذا واحد. 2. إن الحركة تأتي وتتعلق بالأعراض الأربعة فقط، ولا تتعلق بشيء: الكم والكيف والوضع والهيئة. 3. إن الزمان ينسب عبر الحركة إلى الفلك الأقصى. الزمان ما هو منشأه؟ الفلك الأقصى، الفلك التاسع. الآن راح يجي إشكال بعدين. طيب نحن الآن رفعي لهذا الشيء ليس فيه زمان، ألا يقال رفعت هذه في زمان 5 ثوان؟ شو خاص الفلك الأقصى بهذا الموضوع؟ راح يجي بعد شوي.
إذا هذه 3 أفكار توضيحية للنظرية القديمة للزمان، اللي هو عبارة عن كم متصل غير قار يعرض الجسم، يعني يعرض الفلك الأقصى، هذا المقصود، يعني يعرض الفلك الأقصى نتيجة الحركة الموجودة فيه، الحركة الدائرية والوضعية. أستاذ عفوا، وين كانت المقدمات للولوج في البحث يعني؟ بس موضوع الفلك الأقصى هو نفس الفلك الأطلس صحيح؟ نعم. هو يقول انهارت هاي النظرية أساسياتي. نعم نعم. أقول هو هذا نفس الموضوع عقول العشرة اللي له علاقة. نعم طبعا له علاقة، لأنهم يعتبرون أنه العقل الأول نتج عنه الفلك التاسع، ثم وهكذا جاء العقل الثاني فنتج عنه الفلك كذا، ثم مع 10 عقول العاشر ينتج عنه التاسع. نعم، ولكن يبقى أنه هذا تصوير طبيعي للفلك يعني، عفوا الأفلاك يعني الأول والثاني إلى التاسع، وذاك تصوير عرفاني يعني اختلاف. حتى فلسفي ذاك، نظرية الفيض أيضا، حتى العقول العشرة ليست عرفانية. لا ليست عرفانية. طيب لا فلسفية أيضا. جيد، ولكن في الطبيعيات يعني هذا تصوير طبيعي للفلك يعني طبيعي بناء على أساسيات الفلسفة القديمة التي اعتمدت طبيعيات أرسطو في البحث في حقيقة الكون. كما مر معنا. إذا هذه المرحلة الأولى توضيح إجمالي، خلينا نسميها توضيح إجمالي لنظرية القوم فيما يتعلق بالزمان وبعض النقاط المتصلة به. المرحلة الثانية عنوانها مجموعة أسئلة واستفهامات توجه إلى النظرية المشهورة. السؤال الأول: لا شك أن الزمان أمر ممتد قابل للتقسيم. ما تفيد تقطع الزمان قطع أليس كذلك؟ تقول هذه القطعة ومقدار زمني أكبر ومقدار زمني أكبر ومقدار زمني أكبر، هذا واضح. جيد. إذا لا شك أن الزمان أمر قابل للتقسيم ممتد. السؤال الذي يطرح نفسه: لماذا ينبغي أن يعرض الزمان على الحركة ومن خلال الحركة يعرض على الجسم؟ ليش مباشرة الزمان لا يعرض على الجسم؟ ليش نحتاج إلى الحركة؟ ليش أقحمت فكرة الحركة؟ أنتم قلتم الزمان كم متصل غير قار يعرض الأجسام بواسطة الحركة. السؤال: لماذا أدخلتم الحركة في الموضوع؟ لماذا إقحام الحركة في موضوع الزمان؟ وقولوا الزمان يعرض الأجسام. هذا أول سؤال. سيجيبون، لاحظ الآن معي، سيجيبون. سيقول لك: شيخنا نحن درسنا في الفلسفة ودرسنا في المنطق أيضا، قلنا بأن العارض والمعروض لابد أن يكون بينهما تناسب واتحاد. طب ما بيصير شيء عارض متمحض في المادية يعرض على مجرد متمحض في التجرد؟ سيقول لك ما في تناسب بينهما. لا يمكن أن تعرض الحركة على ساكن مثلا، مثال. هنا أيضا نفس الشيء، الأجسام بلا حركة، لاحظ معي، الأجسام بلا حركة ليست شيئا ممتدا. هذا الامتداد ما موجود. نحتاج إلى شيء ممتد مستطيل قابل للتقسيم حتى نلحظه. ليس إلا الحركة. أنت الحركة فيك تقسمها أو ما فيك تقسمها؟ فيك تقسمها. مثلا الآن 10 هذه حركة من هنا إلى آخر الدار، إلى آخر الباحة برا، فيك تقسمها خطوة أولى، خطوة ثانية، خطوة ثالثة، خطوة رابعة، خطوة خامسة. يعني في هذا الامتداد قابل للتقسيم. فالزمان الذي يعرضها قابل للتقسيم، حيث إن الزمان أمر ممتد قابل للتقسيم، فلا بد أن يعرض على ممتد قابل للتقسيم. ولا نجد ممتدا قابلا للتقسيم ينسجم مع نوعية امتداد الزمان إلى الحركة. والنتيجة أنه إذا ما عندنا حركة ما في عندنا زمان، حتى لو في جسم. لاحظ معي، فالحركة لا تعرض الجوهر الجسماني، لأن الجوهر الجسماني ليس فيه حركة، لأنهم لا يقومون بثبوت الحركة في الجواهر، وإنما الحركة تثبت في الكم والكيف والوضع والأين، فلا تثبت في الجواهر. إذن فلا يوجد حركة تعرض على الجوهر الجسماني، لأن الجوهر الجسماني فلا يوجد زمان يعرض على الجوهر الجسماني، لأن الجوهر الجسماني ليس فيه حركة.
بعبارة ثانية، لماذا ربطتم الزمان بالحركة؟ الجواب: لأن الزمان عارض وهو أمر ممتد قابل للتقسيم، ولا نجد معروضا يتناسب معه في خصائصه إلا الحركة، فإن لها نحو ذلك الامتداد القابل للتقسيم، أما غيره فلا. هذا جواب. نحن نطرح أسئلة وهذه عندهم أجوبة. السؤال: هل صحيح أن الحركة لا تعرض الجوهر الجسماني؟ هل صحيح ما قالوا من أن الحركة لا تعرض إلا 4 أعراض: كم وكيف ووضع أين؟ هذا ما سوف نراه لاحقا. هذا ما نقده صدر المتألهين وقال بأن الحركة تتعلق بالجوهر نفسه أيضا. الجوهر في حركة، وهذه نظرية الحركة الجوهرية. إذا الجوهر في حركة، فالحركة لا تقتصر على الأعراض ال4. فإذا الحركة لا تقتصر على الأعراض ال4 فإذا هي مفتوحة على إطار واسع. فإذا هي مفتوحة على إطار واسع فالزمان أيضا مفتوح على إطار أوسع مما تصورتموه أنتم. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني: من يطرح السؤال؟ الشيخ، نفس الشيخ لم يطرح بقصد التبسيط، بقصد أن هذه الأسئلة سوف تمهد لنا فهم الذي دفع الملا صدر إلى طرح نظرية مقابلة. هذه مجرد أسئلة الآن فقط. كلها تمهيد الحركة الجوهرية يعني. لا تمهيد لنظرية صدر المتألهين في الزمان. الحركة الجوهرية بحث مستقل سوف يأتي في محله إن شاء الله من بحث الحركة والسكون إن شاء الله. يعني نظرية الزمان عند الملا صدر تختلف عن الفلاسفة الآخرين. نعم، وهذا الذي نحن الآن نصدده. نحن كل الشغل الآن على أن نظرية الزمان عند القوم نظرية تلتبسها وتحومها مجموعة من عناصر الغموض والإبهام وتقوم على أساسيات غير مسلمة، ومن ثم نحن بحاجة إلى إجراء تعديل. هذا التعديل سوف يفضي بنا إلى الدخول في نظرية صدر المتألهين. واضح في صفحة؟ نحن الآن صرنا صفحة 160. السؤال الثاني: أنتم قلتم إن الحركة واسطة في عروض الزمان على الأجسام. شو قلنا أول ما ندرس؟ ما هي هذه الواسطة؟ الواسطة لها أنواع كثيرة، لا أقل. عندنا نوعين من الواسطة حتى لا ندخل في تفاصيل أنواع الواسطة. عندنا نوعين من الواسطة. النوع الأول من الواسطة الواسطة في الثبوت، والنوع الثاني من الواسطة الواسطة في العروض. الواسطة في الثبوت هي التي يكون الحد الأوسط فيها علة حقيقية لثبوت الأكبر للأصغر واقعا وحقيقة. الآن أنا إذا جبت نار ووضعت حديد على هذه النار ثم أشعلت النار، يعني جبت غاز ووضعت الحديد عليه ثم أشعلت النار، الحديد ألا يكون حارا؟ أليست النار علة واسطة في ثبوت الحرارة للحديد؟ فالحديد اتصف بالحرارة واقعا أم لا؟ اتصف بالحرارة واقعا. الحديد اتصف بالحرارة واقعا. واسطة الثبوت هي التي تجعل شيئا يثبت بشيء ما حقيقة وواقعا. هذا نسميه واسطة الثبوت. النار واسطة في ثبوت الحرارة على الحديد، فقد صار الحديد حارا واقعا مش صوريا، صار الحديد حارا واقعا. هذا بيسموه بالفلسفة الواسطة في الثبوت. أما الواسطة في العروض أو في العروض يمثلون له بمثال مشهور أكيد مر معكم خصوصا في أول دروس الكفاية، وهو الذي يسير في السفينة. هلا واحد قاعد في السفينة وعمال يشرب شاي وسكون ونائم أصلا لا يتحرك، السفينة تمشي، هذا متحرك؟ مو متحرك. ايش متحرك هذا الرجل؟ نايم كيف متحرك يعني؟ أصلا ربما أيضا يكون هناك حديد في السفينة، هذا فيه شبهة الحركة، هذا ليس فيه شبهة الحركة، حديد ثابت، السفينة تمشي. هنا هل هذه الحديد
أو هذا الشخص الجالس في السفينة متحرك؟ لا، إذا نظرت إليه تقول هو ثابت، ثابت موجود، هذا صنم، تسوي صنم. لكن حركة السفينة، سير السفينة، أوجب نسبة الحركة إليه مجازا، نسميه واسطة في العروض أو في العروض. فنحن نقول هو متحرك. كيف غير متحرك؟ هو متحرك، راح من بلد إلى بلد، لكن هذه النسبة، هذا الاتصال ليس اتصال حقيقي. يعني لو نظرت إليه لكان ساكنا، لكن هذا اتصاف مجازي، اتصاف مجازي غير حقيقي. إذن كل واسطة توجب ثبوت ألف لباء ثبوتا حقيقيا، واتصاف باء بألف اتصافا حقيقيا، فهذه الواسطة نسميها الواسطة الثبوت. مثل النار التي توجب اتصاف الحديد بالحرارة وثبوت الحديد للحرارة واقعان، هذه نسميها واسطة الثبوت. أما واسطة العروض فهي كل واسطة لا توجب اتصاف باء بألف واقعا، ولكن تصحح إطلاق ألف على باء مجازا. مثاله حركة السفينة، فإنها تصحح القول بأن زيد تحرك رغم أنه واقعا وحقيقة لم يتحرك. هذا اصطلاحا. الآن السؤال: هل إن الحركة، أنتم قلتم بأن الحركة واسطة في عروض الزمان للأجسام، نسأل هذه الحركة واسطة في ماذا؟ واسطة في العروض أم واسطة في الثبوت؟ يفترض على نظرياتهم أن تكون واسطة في العروض وليس في الثبوت، لأنهم يقولون الحركة حقيقة وين تتعلق؟ بالكم والكيف والوضع والأين، لا تتعلق بالجسم. فالجسم حقيقة غير متحرك، وضعه كمه كيفه أينه متحرك، لا هو بجوهره، ليس الجوهر الجسماني متحرك عندهم، خلاف من صدره عندهم. إذا فالمفترض على مبانيهم، إذا ردنا نحن نجاوب عنه، مفترض أن يكون الحركة واسطة في عروض الزمان على الجسم، لا في ثبوت الزمان للجسم. ولو فرضنا أن الحركة واسطة في ثبوت الزمان للجسم بحيث أن الجسم صار متحرك واقعا، يعني معناه الأجسام لها قابلية الحركة، معناه الأجسام عندهم لها قابلية الحركة، معناه الجوهر الجسماني عنده قابلية الحركة، وهذا خلاف قولهم بحصر الحركة في الأعراض الأربعة. فكيف يجيبون عن هذا؟ هذا سؤال ثاني. إذن السؤال الأول خلصنا من عنده، السؤال الثاني أيضا انتهينا منه، صار واضح. إذن هل الحركة التي هي واسطة في ثبوت الزمن للجسم هل هي واسطة في الثبوت أم هي واسطة في العروض؟ بناء على أساسيات أفكارهم ينبغي أن يقولوا بأنه واسطة في العروض، لأن الجسم لا يتصف بالحركة، وإنما الذي تعرضه الحركة هو الأعراض الأربعة فقط. ولو فرضنا أن الحركة كانت واسطة في ثبوت الزمن للجسم، فهذا معناه أن الجسم له قابلية الحركة، معناه أنه فيه قوة الحركة، معناه أن الجسم له استعداد الحركة، وليست أعراضه فقط الأربعة كمه وكيفه ووضعه وأينه، لا، هو بنفسه فيه إمكانية الحركة، وهذا لا ينسجم مع الأساسيات التي فرضوها من أن الحركة لا تطال غير هذه الأربع. صحيح أو لا؟ هذه مجرد أسئلة، هذه الآن أنتم لا تنتظروا حلا للمعضل، هذه مجرد أسئلة يجيبها المصنف، حتى إذا جاء إلى نظرية صدر المترهين سيقول لك كيف صدر المترهين حل كل هذه التساؤلات، فشوي شوي نصبر عليه بهذا الأمر. السؤال الثاني انتهى. السؤال الثالث: ما هي العلاقة بين الحركة والزمان؟ احنا قلنا الزمان يعرض على الحركة، مقدار الحركة، الزمان مقدار الحركة، وعبر الحركة يطال الزمان الجسم وواسطة العروض. ما هي النسبة بين الزمان والحركة؟ يعني هل أن مثلا الحركة علة لوجود الزمان؟ علة فاعلية، علة بمعنى مفيد الوجود كما درسنا أقسام العلل في أواخر العام الماضي. هل فعلا الزمان الحركة علة حقيقية لوجود الزمان؟ يعني بحيث الحركة مفيد الوجود للزمان في ارتباط تواشجي عضوي بين الزمان والحركة، أم لا أن الحركة علة بمعنى آخر؟
ونحن في بداية البحث قلنا أنه في عندنا عدة نظريات في الحركة، في أنها عرض، في أنها عرض من مقولة أن يفعل وأن ينفعل، في أنها مقولة قائمة بنفسها، في أنها من المعقولات الثانوية الفلسفية وليست من المقولات الماهوية الأولية. قلنا هذا. إذن عندما يقولون الحركة علة الزمان في لحوقه للأجسام، ما مقصود من العلة هنا؟ هنا شوي بدنا نسترجع الدروس الماضية. سابقا في بحث العلة والمعلول قلنا العلة يطلقونها بإطلاقين: إطلاق الأعم والإطلاق الأخص. إطلاق الأخص العلة يعني مفيضة الوجود، هذا العلة بالمعنى الفلسفي، يعني ما يفيض الوجود، ما يعطي الوجود. إطلاق أعم كل ما يتوقف على شيء، ما يتوقف على هذا الشيء يكون هذا الشيء علة له. مثلا نقول هذه الساعة وجودها يتوقف على وجود أجزائها، فنقول أجزاؤها علة مادية لها. إذا تذكروا عبرنا عنها في حين بالعلة المادية. ما هي العلة المادية لهذه الساعة؟ هذه القطعة وهذه القطعة وهذه القطعة وهذه القطعة وهذه القطعة المتتالية والعقرب والكذا وإلى آخره. هذه نسميها علة مادية. لكن ما معنى علة مادية؟ يعني أن هذه القطعة أوجدت الساعة. هل هي علة بإيجاد إفاضة الوجود على الساعة؟ لا، هي نفس الساعة، هي الأجزاء نفس الساعة، ليست شيئا آخر غير الساعة. كل ما في الأمر عبرنا عن هذه الأجزاء التي تتكون منها الساعة، عبرنا عنها بالعلة لأن الكل يتوقف على الجزء بكلية توقف، جامع التوقف، عبرنا عنها بالعلة. ولا نفس الشيء نحن عندما نقول الحركة علة الزمان في الأجسام، لا نقصد علة بأن الحركة يوجد علاقة تكوينية تجعلها تولد الزمان، لا، بل مقصود أن الزمان لا يتبلور، لا يوجد إلا في ظل محل ومكان ومناخ مناسب. هذا المحل وهذا المكان وهذا المناخ المناسب هو عبارة عن الحركة. توقف الحال على المحل، أو توقف المحمول على الموضوع، أو أي توقف من هذه الأنواع من التوقفات هو الذي برر لنا وبرر لهم يعني أن يقولوا بأن الحركة علة للزمان. لا بمعنى أن الحركة توجد الزمان، لا، ليست علة حقيقية، غير أن الزمان متوقف على وجود الحركة. فلما كان متوقفا على وجود الحركة عبرنا عن الحركة بأنها علة الزمان، لا أن الحركة علة واقعة للزمان، فهي علة بالمعنى الأعم المسامح طبقا لما مر معنا في صفحة 83 من الجزء الثاني من هذا الكتاب في العام الماضي. إذن هذه صار عندنا كم سؤال؟ 3 أسئلة. السؤال الرابع، أنتم تقولون بأن الزمان مرتبط بالحركة الدائرية والوضعية للفلك الأقصى، ماشي؟ جيد. يعني نحن نريد أن نسأل شوي، ما فهمناها، معلش يعني بالنهاية ألا يوجد للأشياء الصغيرة زمان؟ يعني مثلا حركتي أنا من هنا إلى آخر الباحة برا أليس لها زمان؟ أنتم تنسبون الزمان في كلماتكم للحركة الدائرية للفلك الأقصى، وكأن ما هو في داخل هذا الفلك الأقصى لهذه الأشياء الجزئية الصغيرة كأنه لا يعرضها الزمان، كأنها لا ترتبط بالزمان، وإنما الذي يرتبط بالزمان مجموع الفلك الأقصى. هل هذا صحيح؟ يعني ممكن واحد يقول مثلا بأن هذا الدرس ليس له زمان؟ يعني هل هذا قصدكم؟ الجواب لا، ليس هذا قصدهم، فإنهم يقسمون الزمان إلى قسمين: إلى زمان مطلق وإلى زمان نسبي. هذا الذي نحن نستخدمه اليوم، زمان يوم وليلة وسنة وأشهر وقرن وعقد، هذه نسميها بالأزمنة النسبية. يعني هذه أزمنة تواضعية نسبية نحن نتواضع عليها وتكون منسوبة إلى شيء آخر. أما الفلاسفة فيبحثون في الزمان كمجموع كل، وهو هذا الذي يكون في إطار الفلك الأقصى. فعندما يقولون الزمان مقدار حركة دائرية أو وضعية في الفلك الأقصى، فلا يقصدون بذلك أن الأشياء الموجودة في العالم لا يعرض عليها الزمان أو لا ترتبط بالزمان إطلاقا، ترتبط بالزمان. غاية الأمر أن جوهر بحث الفيلسوف ليس هذه الأزمنة الجزئية التي تمر فقط، وإنما مجموع الزمان الذي يعبر عنه الفلك الأقصى، اللي هو مجموع العالم، العالم الجسماني، لأن غير العالم الجسماني لا علاقة له بالزمان. فهذا هو مقصودهم من هذا البحث. لكن حيث إن نظرية الفلك الأطلس والأقصى وكل هذه النظريات كما يعبر عنها المصنف هنا قائمة على أساس من الرمل،
يعني الضرب والرجم بالغيب ولا يوجد عليها دليل، وأثبتت العلوم بطلانها. لأن كل هذا التقسيم وهذا يعني التوضيح وهذا الشرح لقضية أن الزمان مرتبط بالحركة الدائرية والوضعية للفلك الأقصى، وهذا الكلام كله يصبح بلا معنى. فستواجه النظرية المشهورة سؤالا جديدا: إذا كيف تعيدون تفسير الزمان، مجموع الزمان، الزمان المطلق، بعد انهيار نظرية الفلك الأطلس؟ هذه 4 أسئلة يطرحها المصنف، أسئلة مع أجوبتها، ليس أسئلة مع أجوبتها. رأينا الآن أننا بدأنا الفكرة بدأت تتسع أكثر وأكثر، وأن هناك أمور لابد من حلها. يقول هذا هو ما دفع صدر المتألهين الشيرازي إلى أن يسير مع القوم، ثم بعد ذلك يعدل عما توجه إليه في البداية، ليقول أنا عندي نظرية جديدة في الزمان، وهذه النظرية تختلف تماما عن النظرية التي مشى عليها المشهور. وهو ما سيأتي إن شاء الله غدا، يعني في الزمان القادم. والحمد لله رب العالمين.